اهلا وسهلا بكم حبيباتي في فيديو جديد في قناتي يوميات امرأة عاملة. كما قلتوا لي شاركي معنا روتيناتك ويومياتك لامرأة عاملة. كما على بالكم في الصيف الخدمة ماشي بزاف، ماشي كما في الشتاء مع les élèves، وعلى بالكم بلي العمل تاعي في مجال التربية والتعليم ما ناش نروحوا كل يوم للخدمة. الحمد لله دينا 5 ايام تاع عطلة، الله يبارك، من الانتخابات والحمد لله. قلت لكم دينا 5 ايام تاع عطله، الحمد لله ريحنا فيهم رقدنا. واليوم الحد الصباح، الاثنين الحد يخي كان 5 juillet، اليوم الاثنين صباح نضت الصباح بكري خاطر كي يجي الماء لازم النشاط والحيوية. بديت ب lavabo، حكيتو شوية، حكيت شوفوا لي ال faïence هذاك كي راه باهت تاع ال salle de bain. كيما على بالكم كامل الدار جديدة هذه اللي سكنتها وحكيت لكم حكايتها كيفاش صرات وكيفاش لقيناها مدغوله، اللي تمسيها تتفرتت، اللي تمسيها تطيح. المهم هنايا ال salle de bain غسلت هذاك لافابو مليح مليح، درت له رغوه وشللته. شتو كي تكون العين قوية كيفاش تفرحي وتحسي بالانتعاش. هذه القرعة تاع الشامبو درت لهم فيها صابون سائل تاع اليدين باش يغسلوا به، خاطر شتو الغسيل تاع الطاسه وتاع البيدون ماشي كيما كي تكون العين. نقول لهم نوضوا كي تكون العين، نوضوا دوشوا ديروا كلش، وغدوه من ذاك كي تكون ما كاش هنايا العين تجي نهار بعد نهار. الله يبارك الماء كاين يجي من الصباح، من 6 تاع الصباح حتى ل11، منين داك يروح قبل 11، بصح حتى 11 تقدري ديري شغلك كامل. انا كي نضت بكري رحت للخدمة على 9، دوك نوري لكم كيفاش رحت. و كنت déjà فرغت الكوزينة كامل، مازالها معيفتني. شتو الارض كيفاش راها دايرة، راني عايفتها vraiment، مازال واحد les taches صفوره، واحد les taches شغل تاع وسخ، من تحت كاين التراب وكاين الحجر تحت هذاك ال potager. نوضت هذا وليدي مسكين اللي حكيت لكم عليه، قلت لكم راه مضروب وطاح وكلش، طاح ب trottinette. قلت لهم حكوا انت شوية وهو شوية، قعد يقول لي ما رانيش قادر ما رانيش قادر. قلت له التليفون قادر تلعب به ولا باش تعاوني ماكش قادر. المهم حك شوية في مقدورو، جا خوه ثاني حك شوية. هذا امير اللي قلت لكم عليه بزاف هايل، ريحته شغل بارفان هايل هايل. انا شريت القرعة فرغتها في بيدون تاع 5 لترات تاع الماء باش خفيف برك، راه بزاف غالي القرعة 17000 ولا 18000. هنا الحيوانات تاع وليدي لازم ندوشوهم ونشفوا لهم، نعطيلو يلعب باش خير من التلفزيون والتليفون. نقول له هيا ندوشوهم، هيا نغسلوا لهم، هم فيهم ريحه ماشي شابه، اغسل والعب معاهم. ها هو راه مرة هو يدخل في ديك الباسينه، مرة هما يدخلوا، مرة يخرجهم يزعف عليهم. المهم هذه هي حديقة الحيوانات اللي قلت لكم عليها. ومنها رحت للخدمة، كانت عندي شوية خدمة، كان الناس اللي كاين اللي طلبوا شهادة مدرسيه، كاين اللي عطاوهم هذاك ال dossier تاع 500,000، يا اخي المعوزين يعطوهم dossier تاع 500,000، ماشي dossier شغل يعطوهم 500,000 ويعطوهم الكتاب المدرسي، نعطوه لهم حنا في المدرسة الكتاب المدرسي gratuit، ونعطوهم محفظة وطابليه. اللي كانوا داروا ال dossier تاعهم تاع 500,000 قبل الوقت، يا اخي في افريل داروه. مرة اخرى نحكي لكم كيفاش يديروا. اللي ما عندوش خدمة وما عندوش l'assurance، علاه لا لا، مادام الدولة توفر هاد الاعانات. سجلت هذوك التلاميذ اللي جاو، ذوك الورقة تاع الاسماء تاع التلاميذ، خرجت لهم الاستمارة اللي يدوا بها الكتب والاستماره اللي يدوا بها 500,000. normalement راها دخلت لهم هذيك 500,000 في les comptes تاعهم. المهم جوزتها حتى تقريبا 1:30، رحت من 9 حتى 1:30. كي جيت للدار شريت شوية سردين في الطريق، جابني الزوج هذاك النهار كان في الدار ما خدمش، دا دراري خلص لهم الاشتراك تاع كرة القدم، راح خلص الماء، راح خلص بزاف حوايج. بالمناسبة الماء عيطت لي العجوزة وقالت لي روحوا خلصوا الماء تاعكم اللي كونسوميتوه قبل ما ترحلوا من هذيك الدار. راح خلص ودينا لها الورقة تاعها. روحوا لقناتي الاخرى تعرفوا التفاصيل علاش خرجنا من عندها وعلاش قالت لنا روحوا تخلصوا. هنايا كي لحقت للدار لقيت ما عنديش طوماطيش. كنت déjà الصباح درت مقلة تاع طوماطيش وطرشي، طوماطيش وحار قليتهم وما حسابليش نسحق، ومن بعد حساب لي هذاك نكسرو فوق البيض. كي جبت السردين درت هاد la salade خفيفه، غليت البطاطا. يا اخي انا عندي غير الطابونه، سما لازم ندير حاجة اللي ما تديش le feu بزاف. درت البطاطا تغلى، درت معاها البيض وقطعت la salade خفيفة. من جهة واحدة اخرى كانت العين راحت. المهم درنا شوية تاع الحوت هنايا، كاين اللي درت له تتبيله وكاين اللي ما درتلوش. شوية طوماطيش والثوم فقط، وطوماطيش تاع باطا والثوم. ما عنديش وكش كمون، الكمون ها هو راه فيه هذيك الرحايه. تتبيله عادية للسردين. شتو بلاد السردين وغالي ب100,000. شريت قيصر طل فقط يكفينا، كفا وبقى الله يبارك مع هذيك la salade وطوماطيش لي مقلية والحمد لله. هنايا درت شوية في الطبسي هذا، درت له تتبيله، وفي جهة واحدة اخرى درت له غير الملح والكمون. وهو انا نحبه بالملح والكمون فقط، خاطر اللي ندير له الطوماطيش والثوم يحرقني، يدير لي الحريق. ومن بعد مانيش عارفه الا الناس كامل ولا انا برك l'estomac تاعي مش normal. ها هو كي ما لقيتش الكمون، الباطات تاع les épices ما جبتهاش، جبت شوية كمون حب ورحيته في هذيك الرحايه اللي عاشت معايا 13 عام. شحال قديمة هذه الرحايه، بصح هايلة ديبانيني. شوفوا التغنجيق تاع كي تكون العين ما كاش. انا ما نحبش بصح نضطروا كي تخرجوا برا تلقاو سردين تقولي ندي شوية. هنايا راها فايته الزوج واقيله. الحمد لله على كل حال. قلت لكم قالوا لي في les commentaires شاركينا يومياتك كي تكوني خدامه. نهار الخدمة الحمد لله الخدمة نعمه اكيد. كي نكون خدامه نجي مرهقة وتعبانه، الدراري نخليهم في الدار نلقاهم خربوها، قد ما نوصيهم بالاكو بالاكو بالاكو، بصح ما يعرفوش مساكن، يديروا ال possible تاعهم، حساب لهم هذاك واش راهم عاونوني. المهم الارض خليتها نقية، وال salle de bain les sanitaires خليتهم نقيين. كي جا الماء روعه، غسلت الحوايج الصباح ونشرت واش نشرت، وكي جيت عاودت نشرت الباقية. يا اخي ما عنديش فاش ننشر، عندي غير خيط واحد دايراتو، مازال ما حفروليش في الحيط، ومازال ما شريتش sèche-linge، القديمة تكسرت. المهم جيت راح ندير هذا الطريقة تاع الحوت تاع السردين، كنت بكري نديرها ونقلبها الله الله، ودركا كي جيت نقلبهم زعما راح نقلبهم قدامكم صارت لي الكارثة. هي قلت والله ما نوريها لهم يضحكوا عليا. نهار لازم يكون المقله اللي تقلو فيه يكون شوية plat. المهم هذا هو نهارنا، هذا هو يوم تاع امرأة عاملة تجاهد باش تخرج. دوكا الحمد لله رانا في ليت ساع، ما راناش نخدمو بزاف كيما قلت لكم من 8 حتى 4 ولا charge نخدمو في غرضنا. هذا هو فطورنا تاع اليوم، درت شوية سردين و salade وطوماطيش والحار مقليين. الصحة والعافية اكيد. قولوا لي الا شفتوا الفيديو السابق تاع كيفاش لقيت دار عادل ولا ما شفتوهش، قولوا لي تجاربكم مع ديار عادل. انا لقيتها كارثة كارثة كارثة، ما عجبتنيش وما لقيتش راسي فيها. هذا هو فطورنا، زدنا قرعه الكازوز وبصحتنا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. ما تنساوليش ال j'aime حبيباتي، ما تنساوليش تعليق شباب، ونتلاقي في فيديو اخر.